اي هاي هاي والله لا كاين با علي. لا لا، شوف شوف، حاضر، ما عندي ما نسالك. برافو عليك، طباخ ماهر، فكرتني في ما تبرقاج، الله يرحمه ويرحم جميع المسلمين. المهم واحد هو اللي تبارك الله يعاون الزوجة ديالو والوليدات و l'ambiance والضحك والنشاط. سير على الله، يا سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت الخواتات، تحية كبيرة لكم ورمضان مبارك وسعيد بالصحة والعافية وراحة البال، والله ييسر الأمور إن شاء الله، والله يفرحكم جميعا في هذا الشهر المبارك يا ربي يا كريم. خفا زربا، الصراحة هذا الفيديو عجبني باش نفوت اللحظة قبل ما يأذن أذان العشاء. المهم اللي غنقول لكم إن شاء الله تعالى هو أن يعني سيد الناس خادمهم، ويكفي أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان كيعاون يعني الزوجات ديالو رضوان الله عليهم. فبرافو عليك صراحة. أنا لا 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 وصال، هنيئا لك بالتزوج، تبارك الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. يعني كل شيء غير ارتاح يا مراساتك انتي وبخير الحمد لله، ومتقل الله يفك وحيدك على خير وبخير. ولكن الحمد لله راه كاين هناك في كتافك رجال، وتبارك الله وليدات ما شاء الله لا قوة إلا بالله بخير. داكشي أنا الصراحة والله ما كنت عندي هذا الفيديو، كان عندي فيديو قبل مسبق، ولكن سبحان الله فيها خير. كنشوفوا الحمد لله أمور زوينة، وهكذا بغينا المحتويات بحال هكا زوينين نقيين أسريين عائليين، يشوفهم أي واحد الكبير والصغير، ما كاينش الجرام ديال المشكل. ف نتعلموا بحال هكا، نستافدوا بحال هكا، نعاونوا بعضياتنا بحال هكا في أفكار في أي مجال. دعيو من الله ييسر الأمور. نتمنى لكم في les commentaires، أو نتمنى منكم أخوتي وخواتاتي في les commentaires تخلوا لنا واحد الدعوة ديال الخير، الله ييسر. بغيت ندير واحد المحتوى زوين إن شاء الله في هذا رمضان لا كتب الله. عندي واحد الأمر إلا تقدر، راه حتى لا بقينا في الحياة مور رمضان ونتلاقاو، إلا إن كان هناك في العمر بقية، مشينا عند الله المسامحة. هذا ما كان، دعوتكم معنا لا كتب الله بقينا هنا، ما مشينا لواحد يعني واحد الشغل. المهم خليه إن شاء الله مفاجأة، الله ييسر لنا ولكم الجميع المسلمين، دعوتكم معنا. فهكذا بغينا الحمد لله هذاك التلاحم العائلي الأسري، المحبة لله. كنهضر بالزربة ياك مال أخويا، ها بشوية عليا، طريت طريت. ولكن شوف شوف شوف، نقول لك واحد القضية، يعني رغم يعني واحد الناس الله يهديهم المكائد والبغض والحقد والحسد، ولكن الحمد لله عاندني كما العادة وما تحسدنيش، عاندني وما تحسدنيش وما تعطيني والو، عطي الله ورزق الله. انا راه كندير انا الاسباب، كندير انا المحتوى ديالي، مرحبا يسر في الله وطلع، مرحبا ما يسرش الله مرحبا. ولكن لو بغى الله العلي القدير بالسبيبه يسر الله طلع القناة باذن الله، ما كتبت الله لعله خير. والحمد لله حنا عايشين. انسان اللي عنده الصحة ديالو البدن ديالو يحمد الله ويشكره. فرجعوا للاخ علي والاخت وصال، الحمد لله شنو واحد الارتباط كبير عائلي اسري، محبة في الله، خوت الحمد لله وخواتات ناشطين بخير. انسان اللي كان عيان كياخذوا بعين الاعتبار انه عيان، وكي كيعروا على السواعد ديالهم كيف شنو تبارك الله عليه، يعني المطبخ الكوزينة، وراه من هنا راه من لهي، يلاه تربي دغيا نصاوب العصير من هنا، هادي الى اخره، بالضحك وباللعب. يا سلام، اللهم ادمها محبة ونعمه واحفظها من الزوال يا ربي يا كريم. واللي حسدكم راه منو اللي خلقوا، اي واحد باغي لنا الاذى بصحتنا وفي ولادنا وداكشي، اللهم اجعل كيدهم في نحورهم واشغلهم بانفسهم يا ربي يا كريم. قولوا امين. هذه بين قوسين دعوات لكم كاملين، لينا وليكم ولجميع المسلمين. فالحمد لله والشكر لله، كنشوفوا امور زوينة ومحتوى زوين ومحتوى هادف ومحتوى نقي. بارك لنا من السم والبغض، هذا راه عواشر زعما كاين. وغنشير واحد الاشارة الله يجزيكم بخير، القنوات المنتقده سواء في على هاد القناة ديال الاخ علي والاخت وصال، سواء غيرهم. فاللي كينتقد ينتقد مرحبا، ماشي مشكل، انتقدني ننتقدك في اطار الاحترام واطار واحد المسالة، ولا تنابزوا بالالقاب من هنا من لهيه، هادشي ما كاينلاش منو، الله يرحم لكم الوالدين. راه كلشي كيتحسب عليكم، واخا انت كتهضر بواحد الانسان اللي هو في الصح، هو بصح غلط او داير كاع كوارث، راه كتخفف عليه. ملي كتبقى تقولي واحد الاسم هو ماشي سميتو، مثلا يا زرق كماره، يا هادي من هنا يا هادي من لهيه، لا لا داكشي يعني أذكر نفسي وإياكم. ان الانسان يتقى الله. هادشي اللي كاين. هذه رسالة للقنوات اللي هي كتنتقد، وحتى حنا كننتقد، ولكن لا انتقدنا بادب، كنحاولوا قدر الامكان كيف قلت سابقا في احدى الفيديوهات، حتى واحد ما يدخل معايا القبر يا خوت، اللي ندخل بوحدي، حتى واحد ما يدخل معايا، ما يدخل معايا لا علي لا غيره ولا حتى شي واحد. لا قلت كلمة طيبة، ادفع بالتي هي احسن. اما باش بقى يعني تناقض او تنتقد بالسبه والمعيار ولا بالتنابز بالالقاب، لا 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 لا، ما كاين لاش والله. شي نفضل نمشي ندير غير فيديو، نصور غير الحيط ولا شي منظر زوين ونهضر عليه ونسمتو عليه ونعبر وبخير وغندير الرباح. اللي دخل مرحبا، 20 30 40، يكون نهار ورزقو. بالمناسبة خوتي، راه خوكم نسيتوه. كيفاش زعما كاين؟ لا ولا والله تلا. فنتمنى منكم الله يجزيكم بخير، الى شفتوا هذا المحتوى يستاهل شجعونا ودعمونا، جزاكم الله كل خير ولكم الاجر، حيت ما كنسبوا ما كنعايروا ما حتى شي حاجة، وما عمرنا غنمشيو داك الاتجاه باش تطلع قناتنا. لا، اذا كان ديك الطريقة لهلا يطلع باباها بحال هكا احسن ليا وغندير الرباح. يدخلوا عندي الاحبة في الله، ناس متقي الله، ناس الحمد لله فيهم الجود والكرم وكيبغوا لخوتهم الخير. هذوك اللي بغينا كنقلبوا عليهم بالرق الناشف، لان هذه الدعوات كندعي يا ربي ترزقنا الرفقة الصالحة والناس الطيبين، الناس الخيرين، الناس المتقين باذن الله يا كريم. فالله يفتح لكم بيبان الخير والتيسير. فالحمد لله الاخ علي والاخت وصال والعائلة كاملة طلعوا لنا واحد طلعه طله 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 جميلة وبهيه ومشرقه الحمد لله. ما تكونوا ان شاء الله نتوما وحنا وجميع المسلمين، والله يسر كل واحد كيدير محتوى زوين نقي هادف. فهذا هو الرباح والفضل وراس المال، واهم شيء اننا نرضيو الله ماشي نرضيو العبد. وبين قوسين انا لا اتملق لاحد، حيت رزقي عند الله، انا كندير الاسباب. كيعجبني واحد الحاجة كنتكلم عليها، محتوى في اي مجال في اي حاجة. والله ولي التوفيق، ونتمنى ان شاء الله انكم تدعمونا اخوتي، الله يجزيكم بخير في هذه القناة، وديرنا زر ال like، لان اللايكات بزاف مهمين باش كيطلع الفيديو، باش كيقترحوا اليوتيوب، وكذلك التعليق ديالكم، القليبات ديالكم، وراكم في القلب كاملين. احبكم في الله وجزاكم الله كل خير، وشجعوا شجعوا كل من هو جميل. واللي غنقول لكم هو عواشركم مباركة وبالصحه والعافية. الصراحة راه كنضحك، لان هذاك ديك التكريده ديال علي والطريقة باش كيخدم وباش كيساعد، راه ما شاء الله. لا لا، طباخ يعني ايام بركاج الله يرحمه. فهادشي اللي بغينا، والله يسر امورنا واموركم اخوتي. ما بقى ليا تقريبا وقيلا ما نضيف بلا ما نكرر الهضرة. عواشركم مباركة مرة اخرى، وتحية لكم. كان معكم عبد ربه العبد الرافعي من هنا. الله يسر امورنا واموركم ويثبت اجركم، وجزاكم الله كل خير. وما تنساوش تشوفوا الفيديو، تطولوا فيه، تكملوه لا بغيتو. جزاكم الله كل خير. يلا نقول لكم احبكم في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلوات وازكى السلام.